السلام عليكم. كما كتشوفوا اليوم جيت باش نوريكم واحد البلاصه اللي غادي نعوم فيها، وماشي البحر وماشي لا بيسين، واحد الموطع اخر اللي غادي تكتشفوه بيدكم. المهم اجي تشوفوا معنا فين هاد البلاصه، واللي هي يعني بوحده مخبعه ما كيعرفها حتى شي واحد. غادي نعوم فيها وغادي تشوفوا المكان فين تعلمنا نعوموا، فين دوزنا الطفوله ديالنا. اجيو معنا تشوفوا. خوتي كما كتعرفوا شتي اغلبيه الجباله راه تعلموا يعوموا هنا في هذه الاماكن بحال هذه في الواد. كما كتشوفوا المساحه ديال العمق هذا الغدير كما كيعيطوا لها الغدير، العمق ديالها تقريبا 1 متر و70 سنتيم. يعني هنايا تعلمنا نعوموا. يعني قبل الانسان يمشي كاين اللي يتعلم في البحر وكاين اللي يتعلم في لابيسين، ولكن حنايا لابيسين ديالنا هو هذا، تعلمنا نعوموا في الواد. المهم هذا مكان دابا في فتره الحجر الصحي، يعني كاينه هذه في الواد مخبع في واحد الموطع مخبع ما معروفش، ما كيجي ليه حتى شي واحد. في جهه الواد الحدادين كيعيطوا له، هذا هو الموطع اللي كنبحروا فيه. وكان يعني في فتره الحجر الصحي او فتره الصيف او اي فتره. المهم هذا هو المكان. وكنقول لكم العومه الاخريه. هذا صارتو الاخرين عملوا واحد التشليله، فهمتي، نعملوا تشليله هاد الطليحه وغادي نعملوا التشليله الاخريه. وهم العومه واعره، وهذا الماء هذا صافي، يعني ينقي كيهود من الجبل وكيتصفى في الاتجاه هذا، كيخرجوا الماء صافيين، يعني الماء نقيين 100%. دابا كيتسمى صارتو الاخرين. المهم نتلاقاو في الصيف اللي جاي. تشتركوا معايا في القناه وتعملوا لايك للفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.